الخطوة اللي بعد كده احنا المفترض ان احنا نيجي على القطاعات بتاعتنا بتاعة الأعمدة، ونعرف قطاعات الأعمدة بتاعتنا اللي احنا هنرسم بيها المشروع بتاعنا. فاجي هنا على ريفت بتاعنا واقول له كولوم. طبعا هسيب المشروع بتاعي، هسيبه في بروجكت 1 وسميه، مفيش مشكلة أي اسم، أقول له سيف. واجي أقول له من هنا structure column وأقول له edit type، بس طبعا أختار له العمود بتاعي والخرسانة وأقول له edit type. واجي هنا أشوف القطاعات بتاعتنا عندنا 30 في 80. عندي اللي هو C2 داش. طبعا الاختلاف هنا بس في التسليح بتاعنا، مش مشكلة. أجي هنا أقول له duplicate وأسمي له C2 30 في 80، أقول له اوكي. واجي هنا أقول له 0.8 واجي أقول له duplicate، أسمي له ده بس مثلا أقول له ستار أي اسم يعني، بحيث إن هو يميز ما بين C2 داش. واجي هنا أشوف بعد كده C3 عبارة عن 30 في 120. باجي هنا أقول له duplicate ده 30 في 120، واجي أسمي له دوت 3، أقول له أوكي. ده 120، أقول له duplicate. بعد كده العمود اللي بعد كده C5 35 في 140، C5 35 في 140، أقول له أوكي. هنا 0.35 1.4، أقول له duplicate. وأجي هنا C8 30 في 100، أقول له ده متر وده 0.3، أقول له duplicate. واجي C10 40 في 160، وأقول له تاني duplicate. C11 45 في 170، duplicate. C13 40 في 165، وC17 40 في 140. وبعد كده 18 30 في 110،27 45 في 140، في 140 تقريبا. تمام. وبعد كده 36 40 في 800،
630 -40 في 800. نخليه مثلا ده برضه ستار ستار زي ما هو. أقول له دوبليكيت، أقول له C40 55 في 55.41 65 في 95. وبعد كده 42 50 في 100 5. 42 50 تاني. تمام. أقول له أوكي. كده أنا عرفت القطاعات بتاعتي كلها بالشكل ده. لو جيت مثلا رسمت أي عمود مفيش مشكلة. تمام كده. يبقى أنا كده ظبطت الأعمدة بقطاعاتها وكل شيء.